احبائي الكرام، السلام عليكم ورحمه الله. اليوم غادي نقدم لكم واحد العصير منعش كيجي بحال العصير ديال المحلات التجاريه وكديروه في البيت ديالكم، كتعرفوا راسكم شنو كتشربوا. بقاو معايا باش تتابعوا جميع الخطوات. اتمنى لكم فرجه ممتعه. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا 3 ديال البرتقالات مقطعين بعد ما حيدنا لهم العظم ديالهم، وغادي نحتاجوا حامضه او ليمونه بقشورها مقطعه كذلك قطع صغيره ونحيدوا لها العظم ديالها. غادي نحتاجوا كوب مع مرش ديال سنيده، ما يقدر كاس ديال العنبه، وغادي نحتاجوا بنانه مقطعه او موزه، وغادي نحتاجوا اطرو نص ديال الماء. اذا دابا غادي ناخذوا واحد نص لتر د الماء من الكاس، غادي نخلطوا معاه الحامض ديالنا ولا الليمونه مع البرتقال، وغادي نطحنوهم باش نحصلوا على المركز، ونعاودوا نرجعوا بعد قليل. اذا من بعد ما طحنت الخليط ديالي غادي نديروه في المصفات، غادي نصفيه باش تحيدوا كاع دوك الشوائب. نعاودوا نرجعوا بعد قليل. اذا العصير ديالي كنصفيه وكنعاود نطحن ثاني الشوائب مع الماء، ونعاود نصفيه حتى كنحصل على هذا الشكل اللي غادي نرميه في الاخر. وغادي نحتفظ بهذاك العصير اللي غادي نعاود نطحنه مع البنان والسكر. خديت الكميه ديال العصير، نصف الكميه درتها في الخلاط الكهربائي وضفت عليه الكميه ديال الماء اللي كانت بقات ليا في الكاس. دابا غادي نضيف عليه البنان ولا الموز، وغادي نضيف عليه السكر او السنيده، وغادي ندير الكل يتطحن. اذا من بعد ما طحنت العصير ديالي غادي نخوي نصف الكميه هنايا في هذا الكاس، تيجي لذيذ بزاف ومنعش. وغادي نخلي هذه الكميه باش نضيف عليها الكميه المتبقيه ونعاود نخلطهم. اذا احبائي من بعد ما خلطت العصير ديالي وقديته، بطبيعه الحال ذوقوا، خصكم السكر زيدوا. بالنسبه لي انا هذاك السكر اللي عملت كافي. هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى هذه الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم وتجربوها في البيوت ديالكم. كتبقى احسن من العصير ديال المحلات التجاريه، يعني كتعطيو لوليداتكم شي حاجه طبيعيه. الى وصفه اخرى اقول لكم في امان الله.